أكيد سمعت عن العملية المقرر تنفيذها نهاية السنة وبداية السنة الجديدة، عملية زراعة الرأس اللي يقودها الجراح الإيطالي سيرجيو كانافيرو بالتعاون مع فريق طبي صيني يقوده جو بينغ رين. في هذه العملية مقررين ياخذوا رأس شخص حي بجسد مريض وتركيبه بدل رأس شخص ميت دماغيا لكن جسمه سليم. انت متخيل ابعاد هذه العملية؟ هذه ممكن تكون مخرج لعلاج كل الامراض المستعصية. اول ما الانسان يصيبه مرض ما له علاج او جسمه يشيخ، بدل ما يقعد ياخذ ادوية وكيماوي ويتابع مع دكاترة، ممكن بس يدور له على جسم جديد وانتهى الموضوع. لكن لحظة، نجاح هذه العملية من وحي الخيال، غير انها غير علمية وغير اخلاقية بعكس اللي يتم الترويج له. قبل ما يروح بالك لموضوع محاربة تطور العلم وإنه كل التطورات في الدنيا حاربوها الناس وقالوا إنها تفشل وبعدين أثبتت نجاحها، أحب أوضح لك إنه الموضوع مختلف، لأنه الزمن غير الزمن وأغلب الناس الآن تؤمن بتطور العلم ولا تحاربه. التنبؤ بفشل هذه العملية ليس أحد أشكال محاربة العلم الجديد، لكن عشان أقدر أوصل لك الفكرة أحتاج من وقتك دقائق عشان أقدر أشرح لك فين المشكلة بالضبط. من قواعد الطب الأساسية هو تجنب الإضرار بالمريض قدر الإمكان، لا ضرر ولا ضرار. لذلك فإن البحث العلمي في الطب يأخذ وقت. الهدف الأساسي هو تجربة فكرة أي علاج جديد على عدة مراحل يتم خلالها إثبات جدوى الفكرة ومن ثم التأكد من أمان وفاعلية العلاج. ولو ظهر للعلاج مشكلة في أي من هذه المراحل، يحتاج الباحثين يرجعوا خطوة للوراء ويحاولوا يجدوا حل أو يغيروا في العلاج. كلنا نعرف لعبة السلم التعبان اللي الشخص فيها يبدأ من المربع رقم 1 ويحاول يوصل لآخر مربع في اللعبة. خلال الطريق ممكن يصادف سلم يخليه يتخطى جزء من الطريق بدون ما يمشي، أو تعبان يضطر يرجع للوراء يعيد جزء مشاه من قبل. هكذا هي الأبحاث الطبية. الفرق إنه في طريق البحث العلمي لا يوجد أي سلالم، فقط ثعابين. تبدأ بفكرة، هذه الفكرة تحتاج دراسة في المعمل، وبعد نجاحها تدرسها على الحيوانات تدريجيا حتى يتم تطبيقها كاملة بنجاح. وبعد إكمال كل المراحل السابقة تبدأ دراستها على المتطوعين من المرضى تحت مظلة البحث العلمي وبدون تكلفة مادية من المريض، وبعد كده يسمح ببيعها وتقديمها لكافة المرضى، ويتم وقتها الاعتراف بهذا العلاج وتخرج التوصيات الطبية باستخدامه، ويصل بعد ذلك إلى الكتب الطبية. القفز من المعمل إلى المريض مباشرة بسلم ينافي الأسس العلمية والأخلاقية الطبية، لأنه في تعريض المرضى لخطر علاج لم يتم دراسته بشكل كافي. هنا المشكلة. الجراح كانافيرو بدأ بطرح الفكرة بداية من 2014-2015. قال حينها إنه بالعلم نستطيع زراعة راس، وشرح الفكرة واختار مريضه كمان. لكن في الحقيقة ما كان له أي أبحاث أو تجارب تدعم نجاح فكرته. كانت بمثابة استخدام سلم كبير من الفكرة لتجربته على البشر. بدأ وقتها الجراح كانافيرو مع الناس اللي بيتعاون معهم في الصين محاولة عمل أبحاث لملء هذه الفجوات اللي المفروض كان تخطاها مسبقا، وخلال السنتين اللي فاتت استطاع تنفيذ بعض النقاط. الرأس هو مركز التحكم بكل الجسم، وأهم ما فيه إنه فيه جذع المخ، وجذع المخ مسؤول بشكل كبير عن الوعي وعن التحكم في كل الوظائف الحيوية للجسم، وبتلف جذع المخ تتحقق الوفاة بلا رجعة. فلما نفصل الرأس عن الجسم ونركبها في جسم تاني، نحتاج نتأكد إنه عندنا خطة محكمة بتفاصيل كيف هيتم الإجراء بالضبط. نحتاج نتأكد إننا قادرين على توصيل الدم للرأس. نحتاج نتأكد إن إحنا قادرين على الحفاظ على المخ وجذع المخ وتوصيله بالنخاع الشوكي. نحتاج نتأكد إننا نقدر نوصل العظام والعضلات وإنها قادرة على حمل الرأس وتحريكها. نحتاج نتأكد إن إحنا قادرين على توصيل الجهاز الهضمي والجهاز التنفسي والحفاظ على الأعصاب اللي تتحكم بيهم. كمان هل الجهاز المناعي هيتقبل الرأس المزروعة؟ وإيش ممكن يصير لو الجسم رفضها؟ هذه أقل الأساسيات اللي نحتاج ندرسها قبل ما نقوم بإجراء العملية هذه على بشر. فخلينا نستعرض سوا إيش هي الأشياء اللي قدر يثبتها ويسويها هذا الجراح مع الفريق اللي بيعاونه. استطاع فريقه البحثي عمل دراسة تثبت إنه ممكن يحافظ على الرأس حي بعد قطعه من فار وتوصيله بأوعية فار ثاني. لكن أحب أنوه عن نقطة مهمة جدا. ترى التجربة هذه ما أثبتت شيء جديد، في أبحاث أثبتت إمكانية حدوث ذلك. اللي سواه جراح كانافيرو وفريقه إنه كرر التجربة لا أكثر ولا أقل، وتظل الراس الثانية حية لأن نخاع المخ موجود فيها. وهذا مو معناها أنها تفضل حية على طول، لأنه الجسم هيبدأ يرفضها بعد فترة زي برضو ما ورت هذه الأبحاث. لكن نقول أوكي، توصيل الدم من الجسم إلى الرأس ما هي معضلة وممكن نسويها. خلينا نتكلم في المهم، توصيل الحبل الشوكي. ما استطاع الفريق البحثي في أي تجربة حيوانية توصيل أعصاب المخ بأعصاب الحبل الشوكي لباقي الجسم بنجاح،
وهنا أقصد بالنجاح هو قدرة الحيوان على الإدراك والتحكم بباقي الجسم. ومع أنه صورة هذا القرد منتشرة في الإعلام على أنه هذا جسم قرد تم توصيله برأس قرد مختلف، إلا أنه في هذه التجربة ما استطاع إثبات توصيل الحبل الشوكي، بل أنه هذا القرد تم قتله بعد ساعات قليلة من العملية بحجة الرأفة بالحيوان. طبعا عدم وجود أي دراسة تثبت إمكانية توصيل الحبل الشوكي مشكلة، فحاول هو وفريقه يسوي أشياء أبسط من كده. حاول يقطع الحبل الشوكي لبعض الفئران والكلاب بشكل جزئي بدون ما ينقل رأس من حيوان لحيوان، وبعدين أظهر إنهم تشافوا تدريجيا مع الوقت. طيب هذا شيء كويس، لكن في الحقيقة هو شيء مختلف عن هدفه. فربط نجاح هذه التجربة بنجاح عملية زراعة الرأس في نوع من التحايل والخداع، بالإضافة أن الحيوانات من أسماك وقوارض وكلاب لها قدرة معروفة على التئام أعصاب الحبل الشوكي بشكل أكبر كثير من البشر، فأصلا حتى هذه المقارنة غير صالحة. طيب نقطة تانية، هل أصلا يمكن نقل رأس إلى جسم مع المحافظة على كل الوظائف الحيوية للجسم مثل التنفس مثلا؟ هنا نيجي لأشهر تجارب هذا الفريق اللي سواها على الفئران. في هذه التجربة حاول يثبت أنه ممكن يزرع رأس فأر في جسم فأر ثاني ويحافظ على الوظائف الحيوية للرأس ويحافظ على الوظائف الحيوية للجسم. فأخذ فأرين بلونين مختلفة وسوى العملية وأثبت إمكانية حصول ذلك. بس يبغانا ننتبه على نقطة مهمة جدا في هذا البحث. في هذا البحث تم قطع رأس الفئران في أماكن مختلفة لضمان وجود جذع مخ حي مع الرأس ومع الجسم، ولهذا السبب حافظ الرأس والجسم على وظائفهم الحيوية بشكل طبيعي، لكن هذا ما يعني أنه كان في بينهم أي اتصال. هذه التجربة بهذه الطريقة لا يمكن عملها على البشر أبدا، لأنه هذا يقتضي استخدام جسم شخص حي. هذا غير أنه ما في دراسات تطرقت لجزئية التقبل المناعي بين الرأس والجسم، وهل هيستطيع توصيل باقي العضلات والعظام بطريقة تضمن أنه الرأس هذه تتحرك بشكل طبيعي بعد العملية أو لا. فمع ادعاء هذا الفريق البحثي أنه أبحاثه ناجحة، تقدر تشوف كيف هي مجزأة والنتائج مطروحة بطريقة ملتوية، وبهذه الطريقة تعكس صورة غير واقعية فيها مواراة وفيها تضليل، وهم في الحقيقة بعيدين كل البعد عن تحقيقهم للهدف. ولذلك فإنه بدون شك تظل تجربة زراعة الرأس سابقة لأوانها على البشر، بل إنه حتى مجرد المحاولة تعتبر غير أخلاقية وفي الوقت الراهن غير علمية. أنا هدفي من هذه الحلقة مو إني أثبت لك إنه عملية زراعة الرأس ما راح تنجح، لأني عارف إنه الموضوع لا يتعدى كونه خبطة إعلامية وما له علاقة مباشرة بصحة الناس. بالغالب الواحد بيتابعها يتسلى ويواكب آخر الأخبار، لكن هدفي إيصال بعض الأفكار المهمة. أولا إن البحث العلمي له أساسيات تتبع، ونجاح بحث أو اثنين لا يكفي للوصول لاستنتاجات نهائية أو تجربة هذا البحث على البشر. ثانياً مو كل بحث علمي يمكن تعميمه بسرعة. البحوث العلمية ليست مرجع نهائي، هي بداية الطريق لمحاولة التقدم بالعلم، والأبحاث تحتاج لتقييم علمي جيد من القارئ قبل الاعتماد عليها. مو كل الأبحاث بنفس الجودة ولا بنفس المستوى، وتقييمها مو أمر سهل، يحتاج دراية وقراءة وتحليل من مختص. وأخيراً يمكن موضوع زراعة الرأس ما راح يمسك من قريب ولا من بعيد، لكن على نفس هذا المنوال وبنفس الطريقة يتم خداع الناس بأشياء أخرى تمس صحتهم بشكل مباشر، ويتم الاستدلال بوجود بحوث ناجحة، وهذا الشيء في حد ذاته غير كافي. فكن واعيا. الشكر الجزيل لجراح المخ والأعصاب خالد باجنيد لمراجعته المحتوى العلمي للحلقة، وأتمنى تكون الحلقة عجبتكم وأفادتكم، وأسعد دائما بتلقي أسئلتكم واستفساراتكم عن طريق صفحات مواقع التواصل الاجتماعي. وفي أمان الله.